الو السلام عليكم، الزلفله، وان شاء الله يا ربي تكونوا لاباس. voilà حبيباتي، كما العادة نحب نبدل شوية الجو تاع القناة تاعي باش ما تكرهوش مني سيداتي. هذه هي حبيبتي، هاد الخطرة رحت لواحد ال magasin، يعني راهو في موريال. هاد ال magasin ما كاش اللي ما يعرفوش، اميره، c'est ça. رحت عند اميره، رحت نقرعت شويه. عندي بزاف ما رحتش عند اميره، عندي بزاف ما رحتش. قلت نروح نقرعت شويه، وراكم تعرفوا قريب ان شاء الله يا ربي يدخل علينا رمضان، ان شاء الله نصوموه بالصحة ولهنا يا رب. كنت تعرفوا خصني الفريك، خصني انا نروح نجيبو، يعني مولا بيتي على بالي يجيبه لي، ماشي هو كاع يديك يجيب لي هذاك الخشين، يجيب لي ريحته ماشي مليحه. المهم كي رحت لتما لقيت vraiment واحد الفريك هايل، الفريك تاع الجزائر. لقيت الفريك déjà تاع الجزائر، جابوا تما في الاميرة وعجبني ريحته. قلت وعلاه لا لا ما نشريش، راني نشري تما. اللي راهي تحوس على الفريك تاع الجزائر راهي جابته اميره، الا حبيتوا تروحوا تشريو. هذه هي، رحت على جال هذه. ومن بعد كنت تعرفوا احنا نروحوا نجيبوا حاجة ومن بعد يتبعونا حوايج واحد اخرين. تعرفونا كي نجيبوا لازم نجيبوا حوايج واحد اخرين. واش جبت تاني تما؟ يخصني بلاطو تاع ال four، جبت تما ولقيته تاني رخيص. وكانت صديقتي كانت معايا، قالت لي بلي vraiment هايل هذا البلاطو، هي كانت جربات وقالت لي هايل. وقلت وعلاه لا لا ما نديش، ورخيص، غير juste 10 dollars، juste 10 dollars جبتو. لقيت تاني واحد الكيسان تاع لاتاي، دوك نوري لكم هذوك الكيسان تاع لاتاي اللي جبتهم. لقيت الكيسان تاع لاتاي بلا les sous-tasses ديالهم، بصح عجبوني، solides وشابين هكا في رمضان، هكا شغل تاع كل يوم هكا تجبديهم تشربي بهم اتاي ولا، vraiment هايل. كانوا ثلاث انواع وداروهم غير juste 10 dollars، c'est ça، 9.99. وزادوا واش تاني، واش جبت تما؟ جبت واحد السميد تاني البنات، vraiment هايل للمقروط ولا الطمينه ولا، vraiment هايل. حنحط لكم صورة هذاك تاع السميد هذاك اللي راهي تحوس على سميد. ورخيص كان هذاك النهار، كان يدير يعني 6 dollars. جبت واحد يعني sachet كبير، جبت هذاك. ودارت لنا déjà، درت لنا صديقتي، دارت لنا واحد المقروط vraiment ما شاء الله جا بنين يا خويا يا خويا، جا واحد المقروط هايل جا به. هذه هي حبيباتي، هذا هو شريت غير الفريك وجبت هكا عفايس هذوك تليتلي وكاع. عندهم بزاف عفايس اللي يحب يستعمل هذوك تاع الشربه، même هذيك شغل شتو هذيك شغل اللي كنا نديروها بكري، هذيك يديروها بالضفر هكذايا بيدين هكا بالضفر، نسيت اسمها. هيا صحاب الجزائر يقولوا لنا واسمها هذيك اللي نحطوها في هذيك شغل الدودة هذيك اللي نديروها هكا بالضفر، قولوا لنا اسمها. المهم اللي تفكرتها قولوا لنا، انا نسيتها، راحت لي la mémoire خلاص نسيتها. انا tellement نطيب بالفريك نسيت هذه اللي نديرو، كانوا بكري يديروها بيديهم. كانت هاديك. وشنو تاني انا واش اللي جبت؟ وجبت تليتلي تاني رقيق شباب عندهم تاني الشربه، ولا واحد ينوع شوية ماشي غير الفريك. هذه هي، انا الكثرة رحت على جال الفريك. اللي حبت تشري الفريك، ما رحتش على الديكور، يعني كان جاب الديكور هكذا. انا كنت شريت déjà على صديقتي زاموت، كانت دايرة ال solde، شريت عليها هذاك الديكور تاع رمضان. اللي حبت تروح تشري عندها ولا تضرب دور عندها، هي اللي دايرة ال solde. هذه هي حبيبتي. كاين بزاف، يعني عنده عفايس، كاين بزاف، تحيري واش تشري كاع. وشنو تانيت؟ كانت كاين تما الملوخيه، كان جاب الملوخيه. لقيت تانيت المسكه، شفت بزاف البنات اللي يحوسوا على المسكه، تقول لك وين تتباع. المهم حبيبتي، هنا اليوم نشدكم خوتنا المغاربه. À chaque fois انا عندي حباباتي بزاف، انا عندي بزاف الحباب مغربيين، jamais يعني نقول نسقسيهم واش يديروا بها، واش يديروا بها. المهم لازم تقولوا لنا واش ديروا بهذيك المسكه. انا والله نسمع بها بزاف، ما على باليش واش يديروا بها. لازم تحطوا لنا في ال commentaire، تقولوا لنا واش ديروا بها. كيما شفتوا في هذيك la photo، هذيك عجبتني، هذيك تاع الماء يشربوا بها الماء، والله غير عجبتني. كاش نهار نروح نجيبها. نحب انا نشرب الماء في هذه، surtout كي تكون هكاك باردة وتكون درتي لها شوية هكا القطران، يجي الماء ديالها بنين بزاف. هذه هي حبيباتي، راح نحط لكم واش شريت تما. يعني قلت لكم ما جبت حتى حاجه، جبت juste سميد وهذاك البلاطو والفريك. هذا ما كان واش جبت. وجبت هذوك الكيسان هام لك كيما راكم تشوفوا فيهم، هادو هما الكيسان اللي قلت لكم. كاين ثلاثة انواع، كي تروحوا ردوا البال، كاين ثلاثة انواع. كاين هذا، وكان هذاك الفوقاني اللي صورته، وكاين هذا التحتاني. انا ديت هذاك التحتاني parce que فيه واحد ال motif هكذاك، هاوليك هذا انا ديت هذا، من بعد نحط لكم تصويرته، يعني غير 10 دولار، رخيص بزاف. هذا هو la vidéo، راح نحط لكم واش شريت في la fin. هذا هو la vidéo، ان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo تاع اليوم. وانتم ما تنساوش حباباتي، شجعوني وديروا لي like، abonnez، باش نزيد نجيب لكم فيديو واحد اخرين. نزيد كي تشجعوني نزيد نروح نجيب لكم فيديوهات واحد اخرين. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع اليوم. وانتم ما تنسونيش هكذا ب les commentaires يكون هكا زوين هكذا كيما نتوما شابين، يكون شباب كيما نتوما. ونشكر بزاف الناس اللي دعموني كاع في القناة ديالي، نقول لهم merci beaucoup beaucoup beaucoup. هذه هي حبيبتي، انا نخليكم مع فيديو واحد اخرين، نخليكم مع شوية موسيقى باش تشوفوا واش كاين في ال magasin، نخليكم تقرعجوا شوية وتشوفوا واش كاين في ال magasin. ان شاء الله ومن بعد ان شاء الله نمر لكم واش شريت. allez bye حبيباتي، مع فيديو اخر.